المره الجايه لما حد يجي يقول لك انك بتشتري كتير قول له انا كده مستثمر، واحكي له قصه كين جريفن مؤسس سيتادل، واحد من انجح المستثمرين في العالم بثروه تقدر باكتر من 35 مليار دولار، لكنه ما كانش شايف الفلوس دي كفايه، كان عايز حاجه اكتر ليها قيمه. جريفن قرر يستثمر في الفن بنفس الجرأه اللي بيستثمر فيها في الاوراق الماليه، وكان معروف انه بيدفع ارقام تخض للاعمال الفنيه. ومن اهم صفقاته انتر تشينج ونمبر 17 اي لجاسبر جونز، دفع حوالي 500 مليون دولار للوحتين دول، وده كان واحد من اغلى صفقات الفن في التاريخ. وعندك كمان لوحه كلاسيكيه اشتراها بحوالي 100 مليون دولار لمونتاني سان فينتوار. طبعا انت مخضوض من الارقام اللي سمعتها دلوقتي، بس جريفن بيشوف الاعمال الفنيه زيها زي الاستثمار، بتزيد قيمتها مع الوقت. اللوحات اللي اشتراها بملايين ممكن توصل قيمتها لمليارات. كان بيؤمن ان الفن مش مجرد استثمار مالي، لكنه جزء من الارث اللي بيعيش للاجيال اللي جايه. جريفن مش مجرد واحد بيجمع لوحات، لكنه كمان داعم للمتاحف والمؤسسات الفنيه. علشان كده اتبرع بحوالي 40 مليون دولار لمتحف الفن الحديث في نيويورك، وساهم في تمويل توسعاته. السؤال بقى هنا ليك انت، لو كان عندك مليارات زي جريفن تستثمر في الفن ولا تشوف ان دي رفاهيه؟ قولي رايك في الكومنت وما تنساش الفولو.